من ديوان بلا سلطاني أن واحد فاتورة مالنا يجي 80,000 ريال عماني ما شاء الله. أنا جيت مسقط 1985. وقت أنا جيت مسقط شهر 5 و6 هرواقد أن مطار سيف الدولي ضيق. ما شاء الله عمان وقت 1085 إلى تو واقز and under the leadership of Vice Sultan Qaboos bin Said واقد مستشفى شاء بعد كليات مدارس بعد جسر بعد نخوة بعد قوانين ما شاء الله واقد قوي and كله احترام أنا احترام مع القانون مع عمان and ما شاء الله الحين أنا أشوف डेवलपमेंट दायमन वक्त सुल्तान हेतमीगी هو أريد زيادة डेवलपमेंट مان عمان. أنا فرحان أنا حب عمان بلاد عمان كل عماني ناس صديق مالنا. أنت شوف بشام لنا يمين يسار في سلطان قديم سلطان جديد وسط أنا يوسف جمال خادم مال سلطان. أنا جيت مسقط من هند من طيران خليج شهر 5 ولا 6 and بعد أنا تسويق مشان ملابس تخرج بشوت. أنا رو سوريا واجد مرة مشان تعليم مال بشت بعد العراق نجف مشان بشوت and بعد كله خليج أنا رو مشان حصل تعليم مال بشوت and دائما أنا رو كشمير سرينگر كشمير هند مشان شوف مصنع مال مسار وشال. وقتنا افتح محل 1985 هنا كاستمر ما واجد ان موقع مع المحل ما في داخل مجمع وداخل سوق. هذا بعيد من سوق بسبب أنا كفيل افتح هذا محل بسبب كبير نفرات يجي هنا مشان يشتري سامان ان ما حد في يشوف مشان هو وقت سيم ما في كاستمر واجد लेकिन أنا رو دور من وزارة من ديوان بلا سلطاني and بعد أنا أعطيك اشتهار من جريدة من تلفزيون وقت رمضان. الحمد لله من البشت كاستمر ما شاء الله صاحب سمو وزير وكيل مثلا صاحب سمو سيد برغش بن سيد السيد بعد سيد ثويني بن شهاب السيد بعد مالي قيس عبد المنيم الزوابي and بعد سيد طالوت بن علي السيد سيد جعفر بن علي السيد بعد سيد هارب بن ثويني بعد سيد حمد بن ثويني بن شهاب السيد and بعد سيد أسعد بن طارق بن تيمور السيد and سيد هيثم. أنا رو مكتب مال سيد هيثم واجد مرة وقت هو في وزير من وزير التورات من الخوير and هو يشتري سامان الحمد لله بشوت. أنا تفصيل بشوت خاص مشان كله صاحب سمو and بعد شوي كبير نفر مثل يعني موسى عبد الرحمن حسن بعد مالي سيد بن أحمد الشنفري وزير مال بتروليوم and بعد مالي His Excellency سيد حمد بن سيد الأوفي and بعد واجد يعني صاحب سمو and وزير وكيل مدير عام يجي هنا أي وقت هو في مشغول. أنا رو من بيت مال هو और مكتب
بالنسبة للبشت قماش منسوجات يجي من جابان من غير مكان، لكن زري أهم شيء يجي من فرانس. من فرانس 2-3 مرة أنا رو فرنسا بعد اشتري زري بالتولة. هذا يجي 14-10 كارت أيار الذهب. شركة من فرانس كارليون، اسم كارليون. بعد أنا رو ألمانيا، من ألمانيا زري مال ألماني في ذهب أحمر، لكن زري مال فرنسي ذهبي أصفر شوية. لكن هذا كله ماي ذهب فوق. أنا أشتري من فرنسا من ألمانيا. أن زري عادي أنا أشتري من جابان. جابان أرخص من شان السوق. زبون يجي من البشت أول هو شوف كتالوج. أول هو حجز لون، أي لون هو يريد، أي نوعية هو يريد صوف ولا هو يريد بوليستر، هو يريد كريب سميك और متوسط. بعد أنا أشوف طول مال هو، أنا أسجل اسم، رقم التليفون، طول الردون، الطول، الكتف، أنا أشوف. بعد كله تفاصيل أنا بدي في الورشة مالنا من مطرح تحت بناية طالب في غرفة مشان داخل الخياط يشتغل. أنا أعطيك هو. انت معلوم هذا كيف هذا ثقوب مشروق هذا في البشت और مشان सूफ؟ انت عارف معلوم ولا ما في معلوم؟ بشت واي ملابس 100% सूफ. اذا انت ما في بطل من زمان لازم رمى في اكل ان ثقوب يجي من اي مكان ان بعدين اخترب كله قماش باليدوي، قماش يدوي صناعة كشمير. الحمد لله أنا فخور. أنا هسل أوردر دائما من ديوان بلا سلطاني من مخزن مسدودات مال سبلاي مسار وشال وبشوت مشان صاحب جلالة سلطان قابوس بن سيد المعظم رحمه الله. هذا صورة مالنا من كشمير. أنا فصل شال وأمامة سيدي مشان سلطان قابوس الله يرحمه. بعد سبوين هو يلبس في السفينة كورنيش سم شال هو يلبس. هذا شيرواني أسود وبني أشقر رسمي. هذا شيرواني وقت عماني رو خارج عمان هو يلبس شيرواني ان فوق الشيرواني هو يلبس بشت نفس اللون. شيرواني يريد تقريبا 15 يوم. ان شيرواني قماش يجي من صوف और مخلوط صوف. ان شيرواني عماني يلبس فوق إلى تحت إلى جوزة، فوق إلى جوزة. لكن شيرواني مال غير منطقة من باكستان هند और إيران هو يلبس تحت الركبة، لكن عماني يلبس شيرواني فوق إلى تحت الجوزة. نعم. فرق انت يعني لما تفصل حال شخص مواطن عادي وشخص مثلا نعم. مش انتجارة من فرق مشان عادي إلى نقص فرد كبير. في بسيط فرق. أنا تفصيل مشان كل الناس سيم لكن إذا شخص في كبير هو يريد رتبة زيادة، هو يريد يعني ملابس غالي، أنا هدر شوية احتياط مشان تفصيل زيادة.
بس فقط هذا. لكن مشان كل الناس صغير متوسط وكبير كله أنا أعطيك نفس السيرفيس من نفس الخدمات بالقلب. هذا نسيب ما لنا إن شاء الله. إذا كفيل और هذا تجارة في سكر بأي سبب أنا لازم رجع. أنا أريد أجلس هنا في العمان مشان أنا خلاص 45 سنة كله حياة مال داخل العمان. أنا أريد هو بيجلس هنا. لكن إذا أنا رجع ما بلاد مال أنا نيو دلي أنا أريد استراحة شوية. أن بعد أنا أريد اقرأ قرآن أن زيادة من تفسير القرآن أن بعد أعطيك وقت مشان دين. أولاد مالنا الحمد لله اشتغل في الهند في دراسة من هند من IT. لكن أنا أريد تدريب عماني هنا. ناس عماني يجلس هنا. أنا أريد كله 100 تدريب مشان هو بعد التقاعد أنا أريد عماني يجلس هنا افتح محل और تجارة زيد تجارة. أنا فرحان بعدين زيادة. الحين ما شاء الله فوق 40 سنة اشتغل. أنا أريد اشتغل زيادة من عمان. أنا هب عمان واجد. هذا سكند هوم مالنا. أنا أريد إذا حصل أنا جنسية أنا فرحان يجلس هنا. بلاد نظيف قوانين زين بلد دينية. إن كله عمانيين ما شاء الله محترم متميز.